طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. احنا we are welcoming you في الاسكيميا كلاب physical meeting. انا بالنيابه عن البورد بتاع الميتنج دكتور احمد يحيى، دكتور احمد شوقي، دكتور محمد سليم، واخونا العزيز الدكتور محمد اسامه، ضياء المنشاوي، غريب. كلهم ايه، مفيش حد غريب، كلهم الحمد لله. فاحنا النهارده الميتنج هيكون التيمه بتاعته عن الاكستنسيف كوروناري ديزيز. ده موضوع احنا تقريبا من 20 يمكن 30% من حالاتنا بتبقى مالتي فيسل، مش مجرد ان احنا بنتكلم على الحالات اللي هي مالتي فيسل بس ان هي عشان يعمل مثلا انترفنشن سوليوشنز او يعمل كابج او كده. لا، ان في كمان في عيانين بيبقوا عندهم ديفيوز اكستنسيف ديزيز، بحيث ان هو احيانا تفتكر ان العيان ده از نو اوبشن بيشنت، ممكن الجراح ما يبقاش مرحب بيه، ممكن كمان الكارديولوجيست يقول لك طب انا هعمل انترفنشن فين، فلازم انت طبعا بالبلان وات يعني وات ايفر يو ار دوينج ان يور استراتيجي. فاحنا بنشكركم على وجودكم معانا في يوم الحر ده، وهي دينا مجهزه لكم ايس كريم في النص في البريك. فاحنا هنبدا معانا النهارده نخبه من الاساتذه ومعانا نخبه من الشباب. ما عندنا تقريبا 6 حالات هنقدمهم، كلهم حالات بيكسبلويت الفكره دي. واحنا طبعا بنشكر شركه ابوت اللي هم معانا النهارده، وهم ليهم برودكت خد ابروفال حاليا في اللي هو الفينوفايبريت، بقى ليه بالكونسنتريشن اللي هم عاملينها في الحالات الديابيتك ريتينوباثي. وده احنا بنقول ان هو شجره الشرايين، مش مجرد ان في واحد عنده كوروني ليجن هيتفتح او هياخد ميديكال تريتمنت، لان هي كله الاثيروسكلوروزس از اثيروسكلوروزس كله مع بعضه. فانا هخلي استاذي الدكتور احمد يحيى هيقدم الدكتور احمد يحيى اللي على اسمه من جامعه عين شمس. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا شرف لي عظيم ان انا اتواجد في الاسكيميا كلاب مع الاستاذ الدكتور احمد مجدي والدكتور اسامه والدكتور ضياء والدكتور غريب والدكتور محي الديب وزمايلنا كلهم بدون ذكر اسماء، والدكتور كريم، الدكتور بابلي، والدكاتره الدكتور خالد، كل الدكاتره، والدكتور اشرف، كلكم طبعا مشرفينا ومنورينا. ودكتور احمد يحيى من عين شمس هو يعني اخ وصديق، وانا دايما بقول ان هو النسخه المحسنه من احمد يحيى حجاب. اتفضل. استاذ عظيم ومحاضر عظيم، وليه باع طويل قوي في الالكتروفيسيولوجي، وباع عظيم قوي في الميترال بالون بالفيلو بلاستي وكل حاجه. احمد يحيى ما شاء الله، ومحاضر عظيم، وهنستمتع بالمحاضره بتاعتك يا احمد ان شاء الله. الحقيقه بالنصايح thanks for this kind introduction. دكتور احمد مجدي، دكتور محمد اسامه، the great professors, my dear colleagues, it's an honor to be with you today. الحقيقه انا اخترت الحاله دي لان الثيم دكتور احمد مجدي كان اختار الثيم ان هو يكون complex coronary anatomy scenarios, recurrent lesions أو extensive coronary artery disease. This gentleman was a 63-year-old male, ex-smoker, diabetic over the past 10 years on oral hypoglycemics. 18 months ago, he was subjected to PCI with 2 drug-eluting stents. التو ستنتس اللي حطوهم دول كانت واحده في الليفت سيركمفلكس وواحده في لارج ريمس، والريمس الحقيقه كان ان لاين او ان كونتينيويشن وذ ذا ليفت مين. يعني هو حاطط 2 دراج ليوتنج ستنتس قبل كده من حوالي سنه ونص. 1 ستنت في ليفت سيركمفلكس just after the ostium. Paraostial left circumflex drug eluting stent, and the other stent was in the ramus also just after the ostium. Over the past 6 months he was complaining of frequent bouts of retrosternal exertional chest pain, sometimes agonizing, that increased markedly, and his ECG
showed ST segment depression in precordial leads. Coming to his echocardiography, his echocardiogram showed preserved left ventricular ejection fraction with normal dimensions, grade 2/4 mitral regurgitation, left ventricular diastolic dysfunction grade 2, pseudonormal filling, and regarding his wall motion abnormalities, there was hypokinesia in the mid inferior, mid posterior wall, and also hypokinetic anterior wall and the anterior septum. So the decision was to perform a coronary angiography in another institute. كل البرزنتيشن ده قبل ما نشوفه عمل الانجيوجرافي ده. Extensive left main distal stenosis encroaching upon the ostia of left main LAD, LCX and ramus. This angle is unfortunately not obvious in showing the stenosis. This is spider projection showing the distal left main significant stenosis clearly. Ostial LAD is appreciable here in this projection, cranial. This is another cranial view showing the significant distal left main stenosis. LAD otherwise is normal or atherosclerotic with non-significant lesions. Again, the distal left main and ostial LCX also is tight. This projection is the shallow left cranial view showing the distal left main, the ostial LAD, the ostial LCX, and the patent stents in the left circumflex and in the ramus. Patent stents. دي البيتنت ستنت اللي هي موجوده في الليفت سيركمفلكس وفي الريموس. بس الحقيقه يعني الستنتس قبل كده اللي هي من سنه ونص محطوطه دي كانت محطوطه بارا اوستيال بشكل ان هو يعمل بلاك شيفت على الاوستيوم. فايذر ان احنا كان الافضل ان احنا يا اما كنا ندخل جوه شويه بعيد عن الاوستيوم مثلا اتليست فيو مليمترز، او ان احنا كنا نكونسيدر ساعتها بايفوركيشن تكنيكس او نكفر الاوستيوم. وقتها كان في ديستال ليفت مين ديزيز جايز يكون كان اقل من كده، بس كان ديفينتلي كان في بلاك في الديستال ليفت مين، وده سؤال مهم جدا لان وجود ديستال ليفت مين بلاك بيغير خالص فكره ان احنا نعمل مثلا بريسايز اوستيال ستنتنج. يجبرنا ان احنا ساعتها لازم الديستال ليفت مين نفسه يبقى انفولفد. بالظبط just below the level of the bifurcation، هو ده كان الاصعب حاجه. فبالتالي حصل بلاك شيفت على الاوستيال الليفت مين سوري الاوستيال LAD ريموس LCX and the distal left main extensive stenosis. مش في ستنتنج يا بيه، هو كان عامل just stenting simple stenting للريموس just after the ostium of the ramus. ما كانش في اي انفولفمنت للليفت مين، رغم ان السؤال اللي ساله ان هو كان في ليفت مين بلاك وقتها، وكانت يمكن مش بالسيجنيفيكانس دي لكن ديفينيتلي كانت موجوده. شفت الفيلم القديم؟ 18 month سنه ونص. رايت كوروناري fortunately forgiving الحمد لله، يعني ما بالظبط. فعشان كده يعني جزء الكومبلكسيتي بس في الترايفوركيشن ده، وكمان وجود الستنتس مزود برضو الكومبلكسيتي قطعا. يعني ده مش مجرد كالسيوم
او فايبروتيك بلاكس. هو ده المنظر اللي هو البروجيكشن اللي هو الشوينج الليجن بالظبط. اوكي. So what's your plan? Surgery. الحقيقه طبعا ده كان الفيرست اوبشن اللي اديته له، الفيرست والسكند والثيرد، واتكلمنا مع الهارت تيم. الحقيقه الراجل ده الهندرنج بالنسبه له ان هو كان سليم فريل بيشنت، البادي ماس اندكس بتاعه كان قليل، عنده كمان كان كانسر بروستات بياخد لها كيموثيرابي، وبالتالي الجراح يعني طبعا this lesion complexity احنا اتكلمنا معاه، بس هو قال ان هو maybe medical treatment would do the job. مشينا شهرين على يعني على maximum medical treatment. الراجل بالوصف كده بيقول لي انا يعني لما بتولد بس كده او بروح التويلت بيجي لي chest pain severe. حتى يعني trial of medical treatment برضو جربناه. فاحنا counseled the patient ان احنا ممكن ساعتها نعمل هاي ريسك كومبلكس بي سي اي بتوافر مستلزمات، وهتبقى في بلان سيت فروم ذا ستارت. جايز البلان دي طبعا بتتغير وقت البروسيجر، لكن هتبقى في بلان واضحه من الاول. جود ليجن بريباريشن، كل ده محتاجينه. وايرنج لل3 فيسلز، وهنشوف هنعمل ايه في الستنتنج. الحقيقه طبعا برضو دي كانت نقطه مهمه. هو الحاله دي مش بس يعني كانت المفروض الباك اب يبقى للايفس. طبعا في بره ما بيعملوش حاله زي كده غير امبيلا بيفور هاند، يعني مش بيستنوا على البيشنت لما يبقى ساعتها شوكد او هايبوتنسيف ويحطوا الامبيلا بتتحط فروم ذا ستارت. فالبي سي اي هنا هتعتمد على الهارت تيم ديسكشن، على الكومبلكس كوروناري اناتومي والبيشنت فريليتي، كل ده should be taken into account. والكابج يبقى الفيرست اوبشن، ولكن هو كان declined الحقيقه not from the patient زي ما بنشوف في حالات كتير، لا from many surgeons. يعني قالوا ان المورتاليتي ريسك بالنسبه له is prohibitively high risk. نعم، عشان السيركمستانسز الكلينيكال سيركمستانسز بتاعت البيشنت از هول، مش بياخد كيموثيرابي وبادي ماس اندكس. نشوف بقى عملنا ايه في البي سي اي. البري بلان احنا الحمد لله يعني في حاجات ويز وحاجات اجينست. الحاجات الويز ان الحمد لله الرايت كورونري شايلنا. الحاجه الثانيه البيشنت ما عندوش، البيشنت عنده مايوكارديوم طبعا ات ريسك، بس الجيوباردايزد مايوكارديوم ات ريسك هنا في وجود ايجكشن فراكشن 55 اكسبتد ان احنا نشتغل فيه بي سي اي. مش مجرد مثلا في حالات ثانيه بتعدي الواير وبتبقى ممكن تنفخ بالونه البيشنت يارست، لان بتبقى شغال في اونلي وركينج فيسل او في فانكشنز امبيرد. تاني حاجه كنا برضو قلقانين من الكونجيشن ساعتها. برضو البري بلاننج بيشمل ان احنا نحط فولي كاثيتر وبندي بايوريتكس از نيدد عشان يعني كونجيشن بيفور هاند. الخطه البي سي اي احنا قلنا هنا هنشتغل بينج بونج تكنيك فروم تو اكسس 7 فرنش من الليفت من الرايت فيمورال، واكسس 6 فرنش من الرايت راديال. يعني في قسطره جايدنج 6 فرنش من الرايت راديال، وقسطره 7 فرنش جايدنج فروم الرايت فيمورال، وتو كاثيترز 1 in each occasion، يعني اللي هي بينج بونج تكنيك. بمعنى ايه؟ بمعنى ان احنا هنواير the two vessels ال LED وال LCX from this approach الفيمورال. ايوه، وهيبقى الوايرنج اوف ذا ريمس اللي هو ان كونتينيويشن مع الليفت مين ده هيبقى من خلال الراديال جايد. احمد عشان بس الوقت احنا فاضل 5 minutes او 4 minutes.
فبالتالي ده وطبعا كنا بنحاول نقلل الكونتراست بقدر الامكان. ده اول منظر خدناه زي الدايجنوستيك. ادي التو جايدز، في تو جايدز داخلين. الجايد اللي هي الفيمورال عاملين منها وايرنج لل اي دي اللي هو اللي تحت في الكرينيال بروجيكشن ده، والال سي اكس اللي هو اللي فوق. وده الواير ده داخل دلوقتي من الراديال، داخل على القسطره اللي هي الستة فرنش، داخل على الريمس. بعد كده ليجن بريباريشن بالبالونز، داخله على السيركمفلكس لانه كان مور تايت الاول. وشايفين دلوقتي البالونه بتتنفخ. دي بالونه 275 نون كومبلاينت. شايفين انها حتى يعني فيها ووتر ميلون سيد افكت، بتتزحلق لقدام. وحتى دلوقتي طبعا هايلي كالسيفيك ستينوزس، هي بتفتح بصعوبه. طيب بعد كده دخلنا على ال اي دي اللي كان برضو فيه اوستيال ستينوزس. وادي البالونه بتاعه الريمس اللي هي جايه من الراديال ابروتش. اول ما عدينا ببالونه ال دي شبه قفل على طول. نفخنا ال دي الاوستيوم بتاعه اللي هو كان كالسيفيك وواضح قوي الكالسيوم، عشان ده هيبقى ليه دور في الحاله قدام شويه، الكالسيوم اللي عند ال دي. وادي البالونه بتاعه الريمس. عملنا كيس ال دي مع الريمس. هو الميزه ان كان الريمس ادي بتتزحلق البالونه لورا. الميزه ان الريمس كان ان كونتينيويشن مع الليفت مين، والحقيقه كان اقل الفيسلز اوستيالي ستينوزد. لكن ال دي والال سي اكس كان حتى الوايرنج بتاعهم صعب، يعني الواير هاد ديفيكالت تايم. بالظبط كان كانه سبتوتال. عملنا كيس لل دي مع الريمس، بنحضر الليجنز. بالونه 275 مع بالونه 2.5 ان سي. الليجن بتاع ال دي بالظبط هو في كالسيوم بره ال دي، على يعني بيبقى ديسبليسد اهو، اللي احنا شايفينه از بلاك كده. ايوه بالظبط مظبوط. وطبعا الايمجنج في الحاله دي كان هيبقى مهم جدا جدا زي ما حضرتك بتقول. دعامه ال دي، وفي بالونه باركت في الريمس من ابروتش اللي هو الراديال. دعامه ال دي داخله من الفيمورال، والبالونه بتاعه الريمس دي باركت في الريمس من الراديال. هتبقى البلان دي دعامه 3، وعملنا لها فليرنج بعد ما سحبناها. برضو الكالسيوم بقى ديسبليسد لكن مش كومبليتلي فتح. سحبنا السيستم بتاع ال دي عشان نعمل كراش للستنت بتاعت ال دي. لا هي السحب هيبقى سهل، لكن لو الادفانسمنت هو يعني الدخول هو اللي صعب. هو في هنا مدرستين، ان انا احط البالونه جاست اوبوزيت للاوستيوم بتاع السايد برانش، او ان انا احطها ممكن شويه ديستال. لكن كده كده هتتسحب شور يعني. لكن الشافت هيسحبها، لكن هي في الطلوع مش تمام. اوكي، دي هنا الكراش بتاع دعامه ال دي، بنعمل لها كراشنج وبنحاول نبيف الواي كويس، لان نحافظ على الالاينمنت اللي ما بين الليفت مين والريمس، نحاول نحافظ عليه. برضو لسه طبعا ال دي محتاج عند الاوستيوم. ال دي لسه مازال محتاج عند الاوستيوم ان الدعامه تتفتح. دعامه ال دي والكراشنج اللي تم بالنون كومبلاينت بالون اللي في الريمس. وبعد كده واير السيركمفلكس. احمد طب ورينا الفاينل شوت. تمام. الوقت عدى. البالونه اللي بنفس الكلام في السيركمفلكس، برضو حطينا ستنت السيركمفلكس، كانت دعامه 275 اهي. وفي البالونه باركت بتاعت البالونه باركت بتاعت الريمس. وبنستعين بقى بالكودال فيو عشان احنا في السيركمفلكس بنشوف الاوستيال سيركمفلكس احسن حاجه في البي كودال والرايت كودال. مع الكرينيال فيو ده ديبلويد الستنت بتاعت السيركمفلكس، وبرضو سحبنا السيستم بتاع السيركمفلكس وعملنا نفس الكراش.
فكده الواي بقى بيفد اولموست لادخال دعامه الريمس اللي هو اصلا كان راكب فيه دعامه، ولكن الديستال ليفت مين هيحطم علينا كده. الاوستيال ليفت مين اهو، اهو ادي الاوستيال ليفت مين كفرد، الاوستيال ليفت مين كفرد في الليفت انتيريور اوبليك بروجيكشن اهو. الدعامه دي 3.5 48. الحقيقه حاولت اسمبليفاي البروسيجر عن كده، بس لقيت اي حاجه اقل من كده هتبقى لازم في هلوز وان اوف ذا فيسلز، ان انا افكر في تو ستنت تكنيكس لل اي دي والال سي اكس بس واسيب الريمس. طب والديستال ليفت مين يعني اصل هو ان كونتينيوشن مع الريمس والبلاك مكمله في الريمس ال اي دي صح كده. ودلوقتي بنعمل التريبل كيسنج كده الشكل احسن شويه، لكن طبعا ده كده التريبل كيس. ودي الفاينل ريزلت. والحقيقه يعني البيشنت في الفولو اب بتاعه لحد دلوقتي ما فيش اي مشاكل. ثانك يو. طيب شكرا. هي عملت عملت فاينل فوت بالونه 4 طبعا، عشان انا كنت حاطط دعامه زي ما الدكتور احمد كان بيسال، كانت الدعامه 3.5 في الليفت مين. عملت ما حبيتش ان انا اعلى عن 4 وابقى هاي بريشر. طب احنا عندنا بس 1 اور 2 كويشنز بس. انا الامبريشن طبعا بتاعي، واكيد اي حد ممكن يقول لك كده، ان هو يعني it is not advised ان انت تحط 3 ستنس في ترايفركيشن في اخر مثلا سنوات، عشان ستنس ثرومبوز از فيري هاي، وريستينوز كمان بيبقى فيري هاي، غير ان هي البروسيدور كان ممكن في النص وان اوف ذا ستنس مثلا ما تعديش. تمام. يعني لاكلي لاف ان انت قدرت تعمل كده، لكن يعني طبعا الكومن ترند ان هو بتختار اكبر 2 ارتريز وتبقى 2 ستنت تكنيك، والثالث تعمل معاهم كيسنج، الفاينل كيسنج بتاعهم وخلاص. الفاينل ايوه، لكن هو الشورت اوت كم والانترميديت ولحد دلوقتي 6 مانثs اوت كم بتاعه يعني اللي هو عدى عليه، بس هو يعني هو حتى ده في الكتاب بتاع كورادو تامبورين اللي هو كان بيعمل الكتاب بتاع الليفت مين، هو برضو كان بيعمل كده مثلا in the previous time، لكن في اخر 6-7 سنين هو نفسه ريكومندد ان هو whenever possible ان هو ما تعملش 3 كروسنج ايتش اذر. ممكن تعمل زي تي، يبقى مثلا ستنت قريب او بعيد، لكن هو الثلاثه وانت كروسنج بالطريقه اللي هي مانوفرز دي اولا طبعا صعبه، مش اي حد يقدر يعمل كده. ثانيا السنس ثرومبوز بيبقى عالي شويه معاها، والريسنوزز كمان عالي. احمد اتفضل سريعا يعني. التريبل كيس اللي في الاخر اتعمل على الديستال بارت في الليفت مين. تمام كويس. اتعمل ببالونه 3 ال دي، ايوه بالونه 3.5 ريمس، بالونه 3 او 2.75 في السيرك، مظبوط؟ لا بالونه 2.75 في السيرك، بالونه 3 في ال دي، بالونه ما الستنت اللي في النص بتاعت الريمس 3.5. بالظبط. اوكي. فالديستال بارت بتاع الليفت مين اتنفخ تقريبا بكاميولاتيف بالونز. حضرتك بتتكلم في 6.5 تقريبا. او ما كناش اوفر انثوزياستيك قوي بقى في الانفليشن، يعني الانفليشن هنا ما فيش فيها اوفر انثوزياستيك. حتى لو انت نفخت على اللومينال نفخت 9 تقريبا 9 في الديستال ليفت مين. والبروكسيمال ليفت مين البارت بتاع البروكسيمال ليفت مين نفخت فيه 4. فلو انا كنت هعمل تريبل كيس كنت هعملهم على نفس المستوى من اول الليفت مين لحد الاخر، بحيث ان يبقى الجيومتري بتاعت الليفت مين من اولها لاخرها مظبوطه. بس في الاي ستاديز ده بيقول انه بيخلي الشكل اوفويد بالنسبه للاوستيال ستنتي. ما هو حضرتك خليت اوفويد تحت
عند الترايفو، مش عند الترايفوركيشن كمان، ده مش عند الاوستيومز، ده في الميد ليفت مين. في الميد ليفت مين بقى الكاميولاتيف افكت هو طبعا عمره ما هيبقى 9، يعني هي الستنت اخرها هتزيد 2 مللي او 2.5 مللي بالماكسيمم يعني. تقريبا يعني. بس ده يعني مش ممكن يعمل ريسك ولا لا؟ طبعا. الحاجه الثانيه على كلها فيها ريسك. على الريزلت بعد كده على اللونج تيرم، الاختلاف في الجيومتري ده هيأثر ولا لا؟ الحاجه الثانيه اللي انا ما فهمتهاش الكيسنج الاولاني اللي ما بين ال والريمس، يعني كان في الاول في بدايه البروسيدور خالص، عشان الكالسيوم اللي كان على ال دي، لكن ده كل ده كان في اطار الليجن بريباريشن. الكيسنج لا بالون كيسنج بالون اللي في الاول خالص قبل الستنتنج مفيش مشكله يعني. دي ما فهمتش كان ايه الغرض منها. الملاحظه بس الاخيره اللي انا هقولها بس، لو انا بكون خايف من الكالسيوم وزحلقه البالون الووتر ميلون افكت بتاع البالون، اتس بيتر تو تيك لونج بالون من الاول، يعني ناخد لونج بالون مش شورت بالون. شكرا يا الفورس بتاع اللونج الشورت احسن، بس اللونج مش هيعمل ووتر ميلون افكت. شكرا يا دكتور احمد. شكرا يا احمد يحيى. شكرا. شكرا دكتور احمد يحيى، يعني حاله كويسه قوي. دايما الدكتور احمد شوقي استاذ القلب في جامعه عين شمس، من الناس اللي انا احب اسمعه، يعني انا بحب اسمع الدكتور احمد شوقي. الدكتور احمد النهارده هيتكلم عن البليدنج ريسك بوست PCR. Thank you for the lovely introduction. بشكر حضراتكم على التواجد النهارده. ولما فكرت اتكلم على البليدنج، يعني احنا لازم نعرف ان البليدنج ده في بري، في انترا، وفي بوست. ف very quick 4 or 5 cases that will show us what to think of the bleeding, يعني pre, post and intra. Please go ahead. Okay, أنا هعمل next من computer. Thank you. This is the first case. A very elderly female. She's 78. She's diabetic, chronic kidney disease. She's anemic. وعندها thrombocytopenia. Not severe thrombocytopenia, but she's thrombocytopenia. وعندها chest pain, persistent chest pain. She's coming with this chest pain, and المفروض ده شغال. أنا معرفش ليه مش شغال عند حضراتكم. عندها total LAD. Okay, so this is common. A patient that should be intervened upon وعندها high bleeding risk criteria. First of all, how common is this in our patients? Actually, nearly 30% of our patients are requiring dual antiplatelet therapy interruption, whether it's because of bleeding, because of triple therapy, because of discontinuation لأي سبب آخر. والbleeding does increase morbidity and mortality as seen from acuity. زي ما انتم شايفين ممكن up to 3.8% die within a year. وكمان from tracer, ودي included over 12,000 patients. لما يكون ال bleeding risk is quite low or the bleeding incidence is quite low, yes, benefit of intervention is quite high. But if you have a high bleeding risk or a bleeder that occurred which was major, it might even be more deleterious than the ischemic risk of that. ولو لاحظتوا ان over the days, over the trials, over the better medication and also the better interventions, the bleeding risk has been growing lower and lower because of the better equipment. لكن مين بقى العيان اللي هو high bleeding risk? First of all, the high bleeding risk should be managed in a different mechanism عشان واحنا عايزين نعمل له revascularization وفي نفس الوقت احنا محتاجين نعمل له protection من البليدنج. Now, second of all, it's not a universal definition لغاية ما جت ال HBR. عندنا major criterion and minor criterion, and how to diagnose a high bleeding risk patient is having a 1 major criterion or 2 minor criterion. ال major criteria يعني يكون عنده risk of major bleeding up to 4 or more % per year. Or the risk of intracranial hemorrhage is 1% or more at 1 year. ببساطة ايه هي الفاكتورز هقول لحضراتكم quickly. الماينور كرايتيريون طبعا less than 4 less than 1. فعندنا in dark blue the major criterion زي مثلا severe kidney disease, عندنا cirrhosis with portal hypertension, عندنا active cancer, عندنا hemoglobin which is low, عندنا low platelet count below 100,000. Others
زي previous spontaneous intracranial hemorrhage، او في عندنا chronic bleeding diastases، او عندنا long term PCI medications هتتاخد بالذات الانتي platelet، or عندنا planned surgery which is important. So let's go back to our patient. She's a 78-year-old. This is an important criterion. She has significant renal disease. She's anemic and a low platelet count, and thus she has two major criterion, two minor. She's a high bleeding risk patient. وهنا بقى لازم نعمل حسابنا. What are we going to do for the antiplatelet therapy? Where we will see by the American and the European guidelines that sometimes we should shorten the duration of dual antiplatelet, نوقف aspirin prematurely, and this is quite important to benefit our patients. And this is also being mentioned in the European guidelines, بالذات لو احنا هناخد anticoagulant therapy or other risks. So this is quite important عشان our patient. كمان the high bleeding risk patient, it is very cost ineffective if we continue the dual antiplatelet therapy. لأن فرص الكشف بعد كده ويحصل bleeding event, it costs money, costs hospitalization. It's important to really tailor your bleeding patient, the bleeding risk and the ischemic rate. عملنا لها ال LAD كان chronic occlusion لكن كان ال acute event in a circumflex and it went very well. Another quick patient. This patient is a 64-year-old male. كان بيجي له تشنج، بيجي له syncope. فكانوا بيقولوا السينكوب ده probably حاجة neurogenic. لا ده cardiac، ده جاله chest pain قبل السينكوب. Actually he was admitted to the CCU with chest pain, and the chest pain had ST segment changes, ejection fraction was impaired and segmental wall motion, and within the CCU he had an epileptic fit. What was given? He was given يعني he was referred by a neurologist. عمل MR طلع عنده a 60 millimeter by 32 by 62 millimeter tumor in the brain, which needs important surgery. العيان كان مركب 2 stents in the LAD. للأسف أنا مش عارف ليه هنا البرنامج مش مشغل، لكن he had patent stents in the LAD with distal left main and ostial circumflex. What to do? This is important. Do we enter the patient with a distal left main ostial circumflex into surgery, big major surgery immediately? The bleeding risk, وهنا طبعا ال spontaneous intracranial hemorrhage risk is quite high. لا هو بس الباوربوينت عندك مش هو قابل الحاجات التانية، مش مشكلة. ف this patient, as the bleeding risk is chronic kidney disease, has an intracranial high risk of aneurysm, but he most importantly planned surgery. وهنا لازم نبقى عارفين إن we are treating a very high risk patient not only for the bleeding risk, but where is the site of bleeding that can occur. This is the important part too. هنا بقى نيجي للcriteria of our equipment. مش بس dual antiplatelet therapy, our equipment, and we've seen over the years كان ال basic standard of care البير ميثود stenting، بالذات لما نقول ان احنا عايزين نوقف prematurely الdual antiplatelet therapy، وكان الكومباراتورز دايما مع البير ميثود stenting لغايه ما جت النيور stents زي مثلا الزوترولامس eluting stents، كمان البايو فريدم اللي هم بيحصل لهم quick rapid endothelialization، وابتدت الداتا تبقى كويسه بالنسبه لهم. And comparing this مثلا from leaders field اللي هي البايو فريدم which is by biosensor from Switzerland, you can see that the composite of death, myocardial infarction, and stent thrombosis BL even with premature stoppage of dual antiplatelet therapy. كمان الداتا from the seniors trial shows that we can really stop dual antiplatelet therapy quite early. وA comparative analysis كمان لسه منشور من سنة ونص عن الدراج eluting stents comparatively للبير ميثود stents، لا ممكن استعملهم. فالخوف ان انا اعمل drug eluting stents في ناس انا ممكن prematurely stop dual antiplatelet therapy is no longer a scare, because the data collectively shows that. We did data, and the patient, we did a left main circumflex, and we did kissing with the T stent in the LAD, and that was the end result. حالة تالتة دي من شهر بالظبط، دي جاية بchest pain. He had an aortic valve replacement analema. دخلنا left radial. كان داخل بacute coronary syndrome. non-ST troponin is very high. مش هنستنى الأورال anticoagulant to wane off. Left radial quickly 11 بالليل.
وكان عنده transient ST elevation كمان وهو ال INR 2.4. ف definitely to go to the right puncture will remove the bleeding problems that might arise in this patient. طبعا احنا عارفين radial access is better than femoral for bleeding purposes, but in fact in such a patient even with oral anticoagulation we did this. And we went through a left radial, and of course this patient is on oral anticoagulants warfarin ومش هيتغير, عنده metallic aortic valve فمش هغير حاجة, and the risk here is quite high, and definitely one of the highest risks is having an oral anticoagulant on board. وهنا يفضل لو هنكتب oral anticoagulant لو ينفع النوعك, حالتنا ما ينفعش لأن عنده mechanical prosthesis in his aortic position, فبالتبعية النوعكس are better. وهنا تختلف الأمور. What to do with aspirin? ده acute coronary syndrome, لازم ياخد aspirin, مش هديله clopidogrel with warfarin alone. لا, ممكن نديله 1 week up to 1 month, and that's the maximum of aspirin, ونكمل clopidogrel 6 months to 12 months حسب bleeding risk, وبعد كده it's the oral anticoagulant alone. And this is what happened. Actually had a culotte in both branches of his heart OM. حالة سهلة بقى, عنده ليجن في الرايت كرونري بسيط جدا وسهل جدا ومفيش أي مشكلة. بالليل اشتكت إنها بطنها وجعتها, وده المنظر. جالها retroperitoneal bleed. What to do, how to avoid, and this is really important. طبعا retroperitoneal bleed is very uncommon, but it is still occurring all over the world. And when these bleeds occur, there is a 3 times increase in mortality. Cost is much more expensive للقعدة. وعشان كده على فكرة one of the things I want to show you today is another idea to really for femoral interventions to predict if there is going to be a retroperitoneal bleed. هو اسمه early bird أو Saranus. هو شيف بيشوف البايو امبيدنس, فبالتبعية بيقدر يديتكت البليدنج. أو هو بيتحط femorally. It's very simply. طبعا في radial we don't have this risk of retroperitoneal bleed. فهو بيحس بالبايو impedance if there is a bleed that's increasing, and according to the amount of bleeding he will, or the thing, the mechanism of alarm really goes into 1 or 2 or level 3, فعشان كده بيدينا فكرة كويسة قوي. So this is important. If you have a femoral puncture, please check that it's as much as possible an anterior puncture. 2, good compression, because these things still occur and they do occur. فدي حاجة مهمة. آخر حالة بقى, حالة من الحالات اللي يا رب ما نشوفها كتير. ده من سنة بالظبط. جاله chest pain, نعمله ال LAD, فتحنا ال LAD and a type 3 perforation. شايفين ال perforation in the LAD? Another bleed, but this time it's an intra-procedural bleed. وهو يعني CTO, and yes, it occurs much more commonly with CTO, and you can see that the aperture of the bleed, of the perforation is more than 1 millimeter. It's quite significant. فبالتالي you should know what to do. You should know what you have. دي مهمة قوي. Your equipment. ما عنديش covered stent, I should call the surgeons immediately. If I don't have balloons, don't get the balloon out. البالون اللي بتاعت الدعامة is very important that it can seal the perforation لغاية ما أعمل the definitive treatment of the patient. حكاية أعمل reversal للبروتامين بالبروتامين للهابرين is not really commonly used right now because it increases stent thrombosis. لو أنا عندي distal perforation, how many embolization using thrombin actually, وممكن كمان coils. لكن if I have mid-segment stent graft or a graft stent, or I have to go for surgery, and this is what happened. We actually went for a stent graft. So take-home messages. Bleeding مش معناها العيان لا bleeding risk. bleeding ده ممكن يحصل pre, post and intra.